شو معناتها كلمة etwa باللغة الألمانية؟ في لها استخدامين، أول استخدام تكون مرادف لكلمة ungefähr يعني تقريبا، ولكن في فرق بسيط بينها وبين ungefähr. يعني إذا تقول الباص سيتأخر تقريبا 5 دقائق بتقول der Bus verspätet sich um etwa 5 Minuten، أو فيك تقول der Bus verspätet sich um ungefähr 5 Minuten. الفرق بين etwa و ungefähr انه ungefähr فيك تستخدمها للإجابة بمعنى تقريبا، يعني إذا حدا سألك dauert der Film eine Stunde يعني بيطول الفيلم ساعة، فأنت بتقول له ja ungefähr. أما etwa فما بتستخدمها لحالها، وإنما بتضيف قبلها in، بتقول ja in etwa يعني نعم تقريبا. الاستخدام الثاني بتكون ك Modalpartikel، بتدخل على الجملة لحتى تعبر عن المفاجأة أو الاستغراب أو التعجب بطريقة تهكمية نوعا ما. يعني إذا شفت شخص مثلا بالعادة هو بضل قاعد بالبيت وما بيتحرك، شفته عم بيلعب رياضة، فنحن بالعربية بنقول شو شايفك عم تلعب رياضة. طبعا أنت عم تسأله هذا السؤال وشايف هذا الشيء واضح قدامك، بس عم تسأل هذا السؤال بس لتعبر له إنك متفاجئ من اللي عم يعمله بطريقة شوي تهكمية. فالألمان بيقولوا machst du etwa Sport؟ يعني كأنك عم تلعب رياضة، أو شو شايفك عم تلعب رياضة بهالمعنى.